لما كان معيد بالجامعة، بس من كتر ما كان نشيط وشاطر كتير صار صديقه لصهري، ولحد هلا استمرت هالصداقة مع انه هذا الشيء. معلش بوي، بدي رتب المحل وسكر. صباح الخير. بعدين انت مع مين عم تقارني؟ بسام وصابر دول اللي صاروا رفقاتك؟